جبت لكم الفيديو اللي غادي يدير بوم. اول مرة كنشوف بركاك كيخرج بوجهه احمر كيقول لك اسيدي انا بغيت نترقى، انا بغيت نولي، انا بركاك ديال قايد بغيت نولي بركاك ديال عماله وما كرهتش يديروا لي الترقية. شوفوا معايا الفيديو وشوفوا باش كيطالب هذا البركاك. انا خويا نقدم راسي بصفتي كبركاك ديال القايد، انا هو البركاك ديال القايد هنايا، وخويا الناس الساكنة تما محترميننا وعارفين الخدمة ديالي، والحمد لله في 2025 ان شاء الله كنتمنى نكون باغي نولي بركاك العمالة. اخوتي بلا ما نعلمكم بارطاجيو الفيديو، السيد بغى يترقى وبغى يولي بركاك ديال العمالة. يلاه بارطاجيو الفيديو باش توصل للمسؤولين باش يرقيو هذا السيد. السيد خدام مع فابور، والحمار ما يخدمش فابور، الحمار كتوكلو عشية. بركاك الصالح العام، الله سبحانه وتعالى من راى منكم منكرا فليغيره. وزيد مع هذا ثاني قال لك من راى منكم منكرا فليغيره، والمنكر هو اللي داير فيه انت خارج بوجهك اصبي احمر كتقول لهم انا بركاك بغيت نترقى، ما حشمتي ما قلتي عيب. والحمد لله الحمد لله سولوا على الساكنة الحمد لله، بزاف الناس يعرفونا انا كندوي من الصالح العام. دابا مسكين قال لك سولوا غير الساكنة، زعما راه الصورة ديالو تما راها مزيانه مع الناس. والله صاحبي تنحلف عليها انا ما تنعرفكش، واحد فيهم ما زاد يا جوره معاك انت، يا جوره ما زادهاش. المنطقة ديال اخويا وما تنطلبش خلاص ولا تنطلب شي واحد شي حاجة، وما حشمان من حتى واحد نقول ابو وجه احمر. انا اللي بانت ليا تنقول هذه الخدمة ديالي الدور ديالي، انا هو المواطن الصالح.